The old journey. شوف يا حرام ما في حدا من كل هالمحلات empty. شيء كثير حلو حقيقة. عم ينزل على شغله ميغيل؟ مشغول كثير لأنه ايه فإذا رح يكون بالشغل. ايه بس انه بس يكون طلع ولا شيء سبب بتشو 20% 50% ولا 20؟ 20. هلا بنحول عنده ونرجع 20%. ايه شو 20%؟ رد شو؟ حاطين 50 شي محل. طيب طيب اكيد في يكون في عندهم شي booth ب 50 يعني ولا؟ حاج تحكي عم اعمل فيديو. شو؟ خرج واحد يجي يتمشى بجوني ولا؟